هاي تطلع زين. عائلة معاهم زوجته ورضيع راحوا يركبون طبعا. أروح؟ كذا عائلة معاها رضيعها يركبون طبعا. لأن كذا اشرب دواء أنت. حتى ولا شربت دواء. اثنين. لما رحت مع ابو حسن شربت دواء، شربت اثنين. اوه ما تستانس، ما حد يستانس بالموت. ايه حجي، المي تعيسه، مي تعيسه جدا تعيسه. خلينا نحدق مني أحسن. إذا ما يقدر بالسسبة خلي هدق مني. ايه بعدين ما احب تكسر كلامي، انا ما لي خاطر تقولي لا نروح، ما احبها. خلاص ولا فاضي يوم السبت ولا الاحد، السبت ولا الجمعه. حتى ما معنا نروح السبت. Andun yung boat. إذا كان Narirentahan. Ikut-ikut. Doon na, naglarga na yung isang barko. Puntahan natin yun. Yung nakablo yan yung may-ari ng boat. انا خبره نطلع في جو اكبر من كده. انا لا تاخذني يعني ويمكن تكون احسن من الناس كلها اللي طلعنا معها، بس نحن جماعه نحب مش اسف. مش عارف يزي صراحه واحد الفتره انا بصراحه قاعد اعمل نص بقالي اسبوعين كده. قبل اخذت فتره طويله ايام ممكن الفتره اللي بص انا كنت ممكن اخدكم اطلع بيكم جو شكله حلو، عرفت؟ بس انا ما بحبش كده، احب زين اوضح الامور. هي انا شوف انا ما اطلع والله كيف هي الماء دي عاديه. لا والله مو عاديه. لقيت المي وانت بقى قاعدين نرقص 24 ساعه. لو كده بقى انت دي حريتك. مو حريتي، ابي استانس، ابي اطلع. اقول لك هو قصده ان هذا المايه يعني انا طالع امبارح رجع الساعه 6 الصبح، 3 ساعات
راجع انا ما عنديش مشكله. انا عارف انه في ناس وايد ما عندها الحمد مشكله. لله البحر نعرف فيه كويس وكده يعني. ربنا اللي بيستر اول حاجه، بس اللي عليك لا انا ما عاد لا خلاص دي حريتك انت. ما عاد اول كنت، بس مشكلتي يوم من الايام طلعت مع رفيقي دراجه صغير خربت عندي الميزان كله. دي حريتك. الاول انا عايز حتى مكان برضه بس طلعت مع ابو حسن الموج هادي مثلا كنت جوه الابراج او جوه الجزيره الخضراء هيبقى المكان هادي. دي كيفك انت. احنا نبي مكان يصير فيه نابر، يصير فيه امور، يصير فيه الحركه هذه. اي يعني طلعنا مع غير حجازي صراحه رجعنا بيت مكان الصيد يعني بص انا مش هقول لك يعني الصيد ده اول حاجه بتاعت ربنا. اي عارف انا تسمعني؟ قول لا اله الا الله. تسمعني؟ قول لا اله الا الله. اسمع يقول لك اسمع. انا طلعت امبارح رحلتين. طلعت رحله زي دلوقتي بالظبط كده ورجعت الساعه 10 ورجعت طلعت الساعه 12. الرحله اللي زي دلوقتي بصراحه رميت السن قسما بالله ما سحبت السن الا وانا جاي. اسره برضه ما لهمش شهداء. عشان ايه برضه ايه تصدق غيرت لا تبعد عن كذا لا لا ما هو المشكله احمد لا. كريزي. لا لا ابد. حق التصوير يطلع ما عليه. انا خلاص يوم السبت. ها؟ محمود يقول يوم السبت. يوم السبت؟ بس ما تدري بعد يوم السبت احتمال يكون فيها اول شهر. طالع بروحي انا هذول ما يوم معي بالاول برضه ويون بعد يوم معي. Hindi daw matutuloy kasi. حبيبي انا اسف جدا حبيبي. Bye, Miming! What happened? We'll stay here? We'll stay here? اروح اصفط انا مكان ثاني وانت بتقعد منك. شوف باركن عين ولا خلنا اودي السياره حقك. وين؟ اوكي طيب. يا رب. Yeah, but the problem is holding, you understand? So I don't know, there's two variables. Larry put too much sauce, and the sauce is running. What? Make it for me. There is lot of cat. لا يطيح بالصخر. ماشي. سلام. وينك طاوخ اسوي معجنة؟ Tawa?
ايه عشان ينامون يذبحون الحين كل شوي 100 و100 نعطيهم Sino مثل ka كثير خلاص. gagatawa? دقق ليش ما تقول دقق؟ Huwa mo pataka. Huwa mo miyam niya. Yatoy! Ahmad! ركز على ايده. Kalas na kren. Daan muna McDonald's, nagutom kami pagkatapos mangisda. Kakain ng McDonald's. McDonald's. Tagal naman nung nag-order. Ano, nasa loob. Where you are going? Where you are going? Huh? Where there? قاعدة تسوي انت؟ I am making video for you ليش؟ because you are handsome boy. واو. Thank you. Show me your face. Eh. You are shy? Yes, I am coughing. Yes, 4-0. 4-0. I catch 4 fish. The two guys with me, they didn't get even small fish. So today I am lucky. Right? No, I'm lucky today. we mean it not to catch some fish. Oh really? Oh, too much funny. Because of you only, we want you. Oh really? To feel proud that you got fish. We didn't. You know what? What? Inside your heart, I know you want fish. You want to catch fish like I catch. No, The big one. I want to catch you. You already catch me. Yes, this is what I want only. This talk, you cannot talk like that on YouTube. The YouTube will be angry. No, they are my friends. Will not be angry. They are your friends. Yeah. Why you are smiling like that? What else? Can you take it out? My face. No. I cannot take it out. Take it out. Why to take it out? Eh. What you want? Eh. Stop. Why you're blushing? I'm not. Yes, you are. Eh. Oh my God. You make me nervous. Bye guys. He's nervous. Bye.
طالع على 8th floor. Okay, just like that. Why you are making your lips like that? Take one note on the phone.